सिखाते हैं। अगला जुम्मा इंशाअल्लाह मेरे बड़े भाई मौलाना मोहम्मद बिलाल साहब पढ़ेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह الذي شرفنا على سائر الأمم وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الهدى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطه فآزره فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بارك الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي قدر الخلق بتقدير الكائنات فخلق الأرض والسماوات وأنزل الماء الفرات من المعصرات شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وإمامنا أكرمنا إمامنا أشرفنا إمامنا غرفنا إمامنا أنورنا إمامنا أخطرنا إمامنا عظمنا إمامنا وإمام الكائنات أسوة قدوة رأفة كافة للناس بالحق إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات. اللهم صل على عبدك محمد صل على أبي بكر الصديق محمد. اللهم صل على بهاد محمد صل على عمر بن الخطاب محمد. اللهم صل على قرآن محمد صل على عثمان بن عفان محمد. اللهم صل على بني محمد صل على علي محمد. اللهم صل على بنات محمد منهن رقية ومنهن أم كلثوم ومنهن زينب وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة وحمزة وأسد الله وأسد رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوا من بعدي ورضا. فمن أحبهم فبحبه أحبه ومن أبغضهم فببغضه أبغضه. وخير أمتي قلبي ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. والسلطان المسلم كل الله في الأرض من أهان سلطان الله في الأرض أهانه الله. قال الله تعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.